الإسلام الحقيقي من أول وعيتي تقريبا، وأنا بسمع إنه الإسلام الموجود هلأ ما بيمثل الإسلام الحقيقي. ولما بصحلك تقرأ تاريخ وسيرة إسلامية من بعد الخلفاء الراشدين وبتشوف المصايب كمان، شو بيجي بيقلك؟ هيدا ما بيمثل الإسلام الحقيقي. طيب يا أخونا، وين الإسلام الحقيقي؟ شو القصة بالضبط؟